قصيدة ونيس شدة للفنانة الشاعرة فايزة ميلكشي من مدينة ثنية ولاية بومرداس الجزائر. مالك ولدي هكذا مصدوم؟ عييت من وصي ما سمعت كلامي، قلت لك رد بالك من هذا القوم والدرس الصحيح تعطيه ليامي. الذبان لا يدخل الفم المزموم، لا تشوف لا تسمع ذاك النمامي. بكثرة الأصحاب ما راك ملزوم، ونيس الشدة يبان في الزحامي. ونيسي أنا نجم النجوم، الشهامة والنيف كبير لمقامي. كلامو ياك برزانة مرشوم، وإذا أمر لا زغيد لا ملامي. وقت الضيق نلقاه جنبي ملموم، وقت الضيق نلقاه جنبي ملموم. نية وصفة على طول عوامي، ونيس الشدة يا ولدي محسوم. ذيك المواقف تبينوا بالتمامي، هذا كلام بالحكمة مفهوم. الوقت صعب كثروا فيه الفامي، وقت الزوخ تلقى غير الزحوم. ياك بالهدرة يصنعوا الفلامي، أويلي كي يطير الباطل للمزعوم. يبني لك قصر غير بالوهامي، والجماعة دايرين يرقصوا بلا حزوم. كي تهب الرياح ما تلقاهم في ظلامي. خير صاحب يكل السركاتوم، من أهل الثقة ولد الشهامي. ما يحول ما يزول ما يتبع بسوم، وكون معه في حل الدوامي. نختم قولي في هذا النظوم، بالصلاة على الرسول والسلامي، بالصلاة على الرسول والسلامي عليه الصلاة والسلام. الشاعرة الفنانة فايزة ميلكشي.